السلام عليكم. هذا الفيديو رقم 5 ديال ليكونومي مونيتير اسكات اللي غادي نعرفو فيه اشنو هو لانفستيسمون، لي ديفيرون فورم دانفستيسمون، وشنو هما لي زيفي ديال لانفستيسمون. L'investissement est l'opération réalisée par un agent économique consistant à obtenir des biens de production. يعني أن l'investissement ولا الاستثمار هو واحد l'opération اللي كيديرها un agent économique, que ce soit ménage, entreprise, état, اي agent économique كيف ما بغا يكون، هي انه يشري واحد لو بيان اللي غادي برودوي بيه شي حاجه واحده اخرى. يشري ان بيان دو برودكسيون، يشري اون ماشين باغ اكزومبل، يشري اون ماتيريال دو ترونسبور اكسيتيرا. يشري واحد الحاجه اللي غادي تعاونو باش يدير اون برودكسيون، برودوي شي حاجه واحده اخرى. داكور. Au sens large, l'investissement constitue une dépense immédiate en vue de recettes futures ou d'économie de coûts. بشكل عام فالانفستيسمون هو واحد لا ديبونس، واحد الفلوس اللي كنصرفوهم اليوم، داكور، وكنستناو منهم انهم من هنا واحد شويه ديال الوقت يضروا علينا مداخيل، يجيبوا لنا دي ديبونس. مثلا الا حطيت غير فلوسي في لا بنك وسديت عليهم واحد 5 ans باغ اكزومبل، من بعد ديك 5 ans غادي ناخذ دي زانتيري، سي ان انفستيسمون. الا شريت اون ماشين باغ اكزومبل غندير بها واحد لا برودكسيون، من هنا واحد 5 ans باغ اكزومبل غتكون دخلت لي واحد القيمه ديال لا رونطابيليتي، انفستيسمون. دونك استفدت من لي بونس اللي صرفتها دابا اللي غنستافد منها من بعد. شريت دي زاكسيون، انفستيسمون اكسيتيرا. المهم اي ديبونس اللي درتها اليوم وكنستنى منها انا تدخل عليا مداخيل من هنا واحد شويه ديال الوقت، كتسمى انفستيسمون. من بعد ما خدينا فكره على المعنى ديال الانفستيسمون، اجيو دابا نشوفوا لي ديفيرون فورم ديال الانفستيسمون. اول جوج ديال لي فورم اللي غادي نفرقوا بيناتهم هما لي انفستيسمون بروت و لي انفستيسمون نت. Lorsque l'entreprise investit en achetant par exemple de nouvelles machines, il ne dispose pas nécessairement d'une augmentation de son potentiel productif équivalent au nouveau équipement. Une partie de ceux servant en effet à remplacer les machines usées aux victimes de l'obsolescence. اشنو معنيت هادشي؟ فماشي ديما لونتربريز فاش كتشري واحد لا ماشين ولا فاش كدير واحد لانفستيسمون معنيتها انها زادت في لو بوتونسييل برودكتيف، معنيتها انها تزاد باغ اكزومبل في العدد ديال لي ماشين اللي عندها. مثلا انت عندك 10 ديال لي ماشين، داكور، انت عندك اون انتربريز وعندك فيها 10 ديال لي ماشين اللي كتصنع بهم. خسرات واحد لا ماشين ولاو عندك 9، عوضتيها بواحده اخرى. دونك درتي انفستيسمون، شريتي اون ماشين ولكن ما زدتيش في العدد ديال لي ماشين اللي عندك، كانوا 10 وبقاو 10، غير اللي مشات عوضتيها. دونك ماشي توجور فاش كديروا اون انتربريز ان انفستيسمون ماشي معنيتها انها زادت في الكاباسيتي دو برودكسيون ديما، ولا زادت في العدد ديال لي ماشين اللي عندها ديما. ولكن هاد الهضره كامله فاش غتفيدنا باش نفرقوا بين الانفستيسمون بروت والانفستيسمون نت. L'investissement net désigne l'investissement nouveau, celui qui permet une augmentation du volume du capital technique de l'entreprise. L'investissement brut représente en revanche le montant total de l'entreprise, de l'investissement. L'investissement brut هو داك l'investissement كامل، soit زاد لينا la capacité de production، زاد لينا le capital technique أو لا ما زادش. Par contre l'investissement net هو داك الانفستيسمون اللي كيزيد لينا في لو بوتونسييل برودكتيف، هو غير دوك لي زانفستيسمون الجداد اللي تنديرو، وماشي فاش كنعوضو ان ماشين ولا كنمشيو واحد لا ماشين اللي ولات ديمودات باغ اكزومبل خرجوا عليها دي موديل جداد وبدلناها، ما كيكونش انفستيسمون نت. انما الانفستيسمون نت هو دوك لي زانفستيسمون الجداد اللي تنديرو فاش كنشريو واحد لا ماشين جديده. كانوا عندنا 10 كيوليو 11. سي سا الانفستيسمون نت. ندوزو لجوج ديال لي فورم الثانيين اللي خصنا نفرقو بيناتهم، الانفستيسمون ماتيريال اي الانفستيسمون اماتيريال. شوفوا شنو قالوا لنا عليهم. لي ماشين، لي باتيمون، لي فييكول دو ترونسبور représentent des investissements physiques matériels. En leur oppose, l'investissement immatériel, appelé aussi investissement intellectuel ou incorporel,
qui sont les dépenses particulières destinées à améliorer le potentiel productif de l'entreprise. L'investissement matériel غير من سميتو كنعرفوا ان شي حاجه ملموسه، شي حاجه ماتيريال، شرينا بيرو، شرينا سياره، شرينا اكسيتيرا، شي حاجه اللي هي ماتيريال. l'investissement immatériel شي حاجه اللي بحال دي لوجيسيال باغ اكزومبل، بحال اننا نديرو دي فورماسيون للبيرسونيل اللي عندنا، يعني شي حاجه غير ملموسه. داكوغ، ماشي ماتيريال. الا فهمنا كيسكو سافو دير ماتيريال، فغادي عندنا الاماتيريال هي العكس ديالها، غادي نفهمو معاها حتى الاماتيريال. l'investissement matériel هو شي حاجه اللي ملموسه، سي سامبل، شرينا بيرو باغ اكزومبل، شرينا ايموبيليزاسيون اكسيتيرا، المهم شي حاجه اللي هي ملموسه، سي ان انفستيسمون ماتيريال. immatériel هي العكس ديالها، شي حاجه اللي ما عندهاش جسد، شي حاجه اللي غير ملموسه، بحال لي لوجيسيال، بحال دي فورماسيون اكسيتيرا. غير هنا خصنا نزيدو واحد الملاحظه اللي مهمه بزاف. في اغلب الاحيان، ماشي ديما ولكن في اغلب الاحيان، لي زانفستيسمون ماتيريال كيجيبو معاهم دي زانفستيسمون اماتيريال. مثلا الا شريت واحد لا ماشين اللي هي جديده، واحد الموديل جديد، واحد لا ماشين اللي ما عمرني ما خدمت بها، لي بيرسونيل اللي عندي في لا سوسيتي عمرهم ما خدموا بهاد لا ماشين. دونك شنو خاصني ندير باش يقدروا يخدموا بها؟ خاصني ندير لهم دي فورماسيون، خاصني نعلمهم كيفاش يخدموا هاد لا ماشين جديده. سيتادير هذيك الانفستيسمون ماتيريال اللي درت انني شريت اون ماشين، خاصني ندير معاه واحد الانفستيسمون اماتيريال، انني نفورمي لي سالاريي اللي عندي او نفورمي لو بيرسونيل اللي عندي. دونك في اغلب الاحيان، تقريبا ديما، ماشي ديما ولكن تقريبا، فاش كندير ان انفستيسمون ماتيريال كيحسن ندير معاه ان انفستيسمون اماتيريال في بزاف ديال الحالات اللي هما بحال هادو. ندوزو دابا نشوفو شنو الفرق بين انفستيسمون دو كاباسيتي et investissement de productivité. Les investissements de capacité sont destinés à accroître les capacités de production. Ils consistent donc à rajouter par exemple de nouvelles machines à celles qui existent afin de produire en plus grande quantité. كنشريو de nouvelles machines par exemple باش نتسلعو من la quantité de production. Ils s'accompagnent ainsi de création d'emplois pour faire fonctionner les machines, les nouvelles machines. En revanche, les investissements de productivité visent à diminuer les coûts de production en remplaçant une machine par une plus productive, c'est-à-dire utilisant une main-d'œuvre ou des consommations intermédiaires en quantité plus faible. L'investissement de capacité. كنشريو ماشين جديدة مثلا، كنشريو دي زيموبيليزاسيون جداد باش نطلعو من لا كاباسيتي دو برودكسيون، باش نوليو كنتجو كتر. كانوا عندنا 10 ديال لي ماشين، كنشريو واحد لا ماشين جديده اولا جوج اولا ثلاثه اولا 15 جداد باش نطلعو لا كاباسيتي دو برودكسيون. غير من السميه ديالو انفستيسمون دو كاباسيتي كتبان اننا باغيين نطلعو من لا كاباسيتي دو برودكسيون. ومعاه اون باراليل كتكون عندنا واحد لوغمونطاسيون ديال لا مان دوفر، لوغمونطاسيون ديال لي سالاريي اللي كيخدموا عندنا، لوغمونطاسيون ديال لي بيرسونيل اللي كنخدموهم. دونك تتكون عندنا واحد لومبلوا، لا كرياسيون دومبلوا. l'investissement de capacité ديما كتكون معاه اون كرياسيون دومبلوا. دونك راه سي نورمال فاش غنشري واحد السياره جديده غنحتاج واحد يسوقها، فاش غنشري اون ماشين جديده غنحتاج واحد اللي يخدمها. دونك لي انفستيسمون دو كاباسيتي توجور كتكون معاهم اون كرياسيون دومبلوا اللي هي جديده بيان سور. l'investissement de productivité فهو غير انني كنغومبلاسي اون ماشين باغ اون اوتر. الهدف منه انني نطلع لا برودكتيفيتي ديال لي ماشين اللي عندي. باغ اكزومبل كانوا عندي 10 ديال لي ماشين، غادي نحيد دوك ال10، غادي نعوضهم غير ب5 وغيتجوا لي نفس الكميه اللي كانوا كينتجوا ديك ال10. دونك هذوك ال5 الجداد اللي شريت عندهم اون برودكتيفيتي اكثر من ال10 اللي كانوا عندي قدام. داكور، الهدف منه انني نقص من لي كو ولا من لا كونسوماسيون انترميديير. فبيان سور كانوا عندي 10 كيخدموهم 10 ديال الناس، فاش غنولي نخدم غير ب5 يوليو يخدموهم غير 5 ديال الناس. دونك كنقصت من لا مان دوف، كنقص من لا كونسوماسيون انترميديير اكسيتيرا. دونك لانفستيسمون دو برودكتيفيتي الهدف منه هو انني نقص من لي كو. لانفستيسمون دو كاباسيتي الهدف منه هو انني نطلع لا كاباسيتي دو برودكسيون. ونعقلوا على ان لانفستيسمون دو كاباسيتي توجور كتكون معاه واحد لوغمونطاسيون ديال لومبلوا، واحد لا كرياسيون
ديال لي زومبلوا جداد. اجيو دابا نشوفو لي زيفي دو لانفستيسمون. اشنو هو التاثير ديال لانفستيسمون على ليكونومي او على لا ناسيون، على الدوله؟ un moteur de croissance économique. Puisqu'il augmente le stock du capital fixe de la nation, l'investissement autorise une production plus importante de période en période. حنا فاش كنديرو ان انفستيسمون كنشريو اون ماشين جديده، كنأوغمونطيو لو كابيتال فيكس ديالنا، دونك كنوليو نقدروا نصنعو اكثر، تيوليو عندنا بزاف ديال لي ماشين اللي كنصنعو بيهم، دونك حنا كننتجو اكثر، دونك لا برودكسيون غتكون بلوز امبورطون من فتره لفتره غراس ا لي انفستيسمون. بحال ما كنا كنديرو لي انفستيسمون اكثر، شحال ما لا برودكسيون ديال ليطا ولا ديال لا ناسيون غادي تطلع اكثر. Un catalyseur des échanges extérieurs. L'investissement permet de moderniser l'appareil productif de la nation en le rendant plus productif. Les entreprises enregistrent alors des gains de productivité qui le traduisent par des exportations supplémentaires. Cependant, tout accroissement peut s'accompagner d'importations massives. Si le secteur intérieur des biens d'équipement ne peut faire face à la demande intérieure. غير دابا عاد هضرنا على الانفستيسمون دو برودكتيفيتي. الانفستيسمون دو برودكتيفيتي كيخلي ان لا برودكسيون ديالنا تكون موان كوتي، او لا لو كو ديالنا ينقص. الانفستيسمون دو برودكتيفيتي كيخلي لو كو ديال لو برودوي يكون قليل، حيت كنقصو كيما قلنا نقدروا نقصوا لا مان دوفر، كنقصوا لا كونسوماسيون انترميديير اكسيتيرا. لو برودوي كيولي كيتقام علينا رخيص، داكور، دونك نقدروا نبيعوه رخيص، بلاصه ما نبيعو باغ اكزومبل ب50 درهم نبيعو غير ب40 درهم ولا غير ب35 درهم. هادشي غادي يشجع لي زونتربريز étrangères انهم يجيو يشريو علينا، داكور. دونك لي زيكسبورطاسيون ديالنا غادي يطلعوا، ليكسبورطاسيون ديالنا غادي تطلع. حتى لهنا مزيان فهمناها. الحاجه الثانيه هي ان ملي غنكونوا كنديروا لا لانفستيسمون دو برودكتيفيتي غنحتاجو نشريو دي ماشين موديرن. هاد لي ماشين موديرن الا ما كانوش في لو مارشي انتيريور ديالنا، الا كان لو مارشي انتيريور يعني لي زونتربريز اللي كيصنعوا دوك لي ماشين، اللي كيصنعوا دوك لي برودوي دو برودكسيون، ما قادرينش انهم يساتيسفيو لا دوموند انتيريور. يعني حنا انا كوم اون انتربريز باغي ندير انفستيسمون، ما لقيتش هذاك لو برودوي اللي باغي نشري، ما لقيتوش في الدوله ديالي، ما لقيتوش في لا ناسيون، فغنمشي نامبورطيه. دونك هكا لي زامبورطاسيون غادي يطلعوا. هكا تنقولوا بلي لانفستيسمون كيطلع لي زامبورطاسيون وكيطلع حتى لي زيكسبورطاسيون. وهنا غنكونوا سالينا لا فيديو ديال اليوم. كما العاده اي كيستيون كانت عندك تقدر تصيفطها لي في ان ميساج في انستغرام، في لاباج فيسبوك، في لو كونت بيرسونيل فيسبوك، واتساب، فين ما ارتاحيتي، ولا تقدر تخليها في لي كومونتير لتحت. اي بون كوراج لكلشي.